بالتأكيد في مقومات كتير بتخلّيك تطلّع جودة الفيديو بتاعتك تكون كويسة، منها الصورة أو الكاميرا اللي أنت بتصوّر فيها، وكمان جودة المحتوى اللي أنت بتصوّره، لكن لا شك إن جودة الصوت كمان بتكون أفضل شيء طالعة في الفيديو، وهي كمان اللي بتجذب المشاهد للفيديوهات. هاعلّمك إزاي تطلّع جودة صوت زي كده من خلال بعض التعديلات من موقع بسيط هترفع عليه الصوت وهيطلّع لك جودة الصوت كده. بسم الله الرحمن الرحيم، اهلا بيكم في قناه دروجو. النهارده ان شاء الله معانا حلقه جديده من الشروحات، والنهارده هنتكلم على جوده الصوت. بالتاكيد قبل كده عملت لكم حلقه على جوده الصوت وازاي تطلع جوده صوت كويسه عن طريق اللي انت يكون عندك مايك، لو حتى مش مايك احترافي، وازاي تعمل بعض الافكتات الموجوده على بريمير وتطلع جودة الصوت تكون كويسة. لكن النهارده هنتكلم لو انت دلوقتي معكش مايك، معكش برنامج مونتاج يكون كويس، معكش افكتات تكون كويسة، او برنامج مونتاج على التليفون ما بيطلعش جودة صوت كويسة، ما بيشيلش النويز او بعض الاصوات الخارجية لو انت بتصور بالنهار، لك ان تتخيل ان الصوت اللي طالع دلوقتي ده من تعديل من عن طريق الموقع اللي ان شاء الله اللي هقول لك عليه وهنشرحه النهارده. ويفضل ان انت يكون عندك مايك يكون خارجي، مش لازم يكون مايك احترافي. يعني عندك مايك بويا قبل كده عملت لكم حلقه عليه، اللي انت تحصل عليه في حدود ال 200 جنيه او 250 جنيه، والله اعلم سعره كام دلوقتي. ده اقل مايك موجود، ولو حتى بتصور بالكاميرا بتاعه الموبايل الخاصه بيك وبتصور بهاند فري، هقول لك اهلا وسهلا، هيكون كويس جدا. كل ده هنجربه بطريقه مجانيه. انا متوجه دلوقتي على جهاز الكمبيوتر، وممكن كمان انت تستخدمها عن طريق الموبايل، بس انا بصور عن طريق الكمبيوتر. بعد ما بنروح على جهاز الكمبيوتر وبعد كده خلصنا المونتاج الخاص بينا وخلصته على بريمير وحطيته على فيلمورا عشان اقدر ان انا اعمل له شويه رتوش كده على التقطيع والمونتاج. وبروح على الموقع ده. الموقع ده مهمته ان هو بيعمل لك زي فويس اوفر كده لاي فويس موجود عندك في اي منصه موجوده عندك، وبيخلي لك صوت كلايزر كده شويه وكويس. هنا بعض الشروط اللي موجوده، وهو موقع مجاني حتى الان. هنا بيقول لك اوديو اونلي وساعه بالكتير قوي، ويكون حجم الملف بالكتير قوي 500 ميجا، والتوتال يكون الليمت بتاعك يعني 3 ساعات يوميا. ومين مننا اصلا بيعمل فيديو 3 ساعات؟ يعني انت ممكن تعمل لك فيديوهين 3 في اليوم، مش هيعدوا اصلا 10 دقائق. الكلام ده للناس اللي هي بتستخدم الفيديوهات بحجم كبير جدا. المهم دلوقتي رحنا على برنامج المونتاج، خرج الملف من عن طريق اللي احنا هندوس اخراج او ايا كان البريمير، برضو هنعرفك ازاي هتخرج ملف الصوت. انا دلوقتي عملته على فيلمورا، خرجت ملف الصوت، دوست على ام بي 3 كده، وبعد كده هيخرج لي ملف ام بي 3. لو انت على بريمير، لو انت خلصت كده مونتاج، انا دلوقتي خلصت مونتاج على بريمير وعايز اخرج بس ملف الصوت اللي موجود عندي. بالتالي انا هعمل برضو اخراج بطريقه عاديه، اللي هو هدوس على كنترول ام، وبعد كده هدوس هنا في عندك في اكسبورت فيديو، اكسبورت اوديو. انا هشيل العلامه بتاعت الفيديو عشان يظهر لي زي ملف ام بي 3، وكده عمله لي ملف 7 ميجا. احنا كده بعد لما جينا خلصنا الكلام ده كله، انا دلوقتي مش محتاج بريمير. انا دلوقتي كل اللي محتاجه الملف اللي هو الصغير، اللي هو حجمه لا يزيد عن 7 ميجا. بعد ما جيت خلصته بالطريقه دي، اللي انا هروح على الموقع كده، وبعد كده هفتح الفولدر اللي موجود عندي عشان ارفع الصوت، وبعد كده هسيبه لغايه لما يتعمل له ابلود. هنا عامل لك سيمبل للموضوع ده، ان هو مسمعك زي صوت كده. الصوت ده بيقول لك ادي الصوت اللي انت هتسمعه، وادي الصوت اللي هو التاني. يعني كمثال ده الصوت اللي احنا هنسمعه، I'm in a conference room وده with the بعد لما يتعمل له مونتاج بالطريقه دي. enhanced speech, all of the background noise and echo. زي ما انتم سامعين فرق الصوت الرهيب اللي موجود، شلك النويز اللي موجود وشلك كل المشاكل اللي موجوده في الصوت. هنا هنستنى 10 دقايق، مش اكتر من 10 دقايق، على حسب سرعه الانترنت عندك، على حسب الملف الصوت اللي بتعمل له ابلود، لغايه لما يترفع. وبعد كده هتلاقي ان الملف ادي يعالج لك الفيديو. وده كان الصوت اللي موجود عندك. بسم الله الرحمن الرحيم، اهلا بيكم في قناه دراجون. وبعد كده ده الصوت اللي بعد كده هتسمعه بالطريقه دي والنقاء اللي انت سامعه ده. شروحات، والنهارده هنتكلم في نوع اعلانات. شايفين الفرق الرهيب اللي موجود في الصوت ما بين قبل التعديل وبعد التعديل. اولا شلك النويز او الاصوات اللي هي ملهاش لازمه في الصوت عندك، وتاني حاجه ظبط لك الصوت، عمله لك زي كلايزر كده كانك بالظبط في استوديو. بعد كده بتقدر تعمل له داونلود. بعد كده بتسحب ادي الصوت. لازم يكون الصوت ده
قد الصوت التاني او الملف الفيديو هتلاقيه بالظبط هو بعد المونتاج. لذلك انا بستخدم ايه؟ بستخدم الصوت بعد المونتاج، ما بعملهوش عديل الاول، بستنى لغايه لما اخلص كل حاجه في المونتاج، وبعد كده بقدر اخرج ملف الصوت على برنامج بريمير او برنامج فيلمورا او ايا كان برنامج المونتاج اللي انت بتعمله، عشان بعد لما بنخلص خالص اضمن ان انا مش هعمل مونتاج تاني، عشان يكون الصوت راكب على الصوره، ما يكونش مقدم ثانيه، ما يكونش متاخر ثانيه، ودي بيعمل لي مشكله كبيره في الفيديو. بس اهم حاجه ما تنساش ان انت تقفل الصوت بتاع الفيديو الرئيسي عشان ما يبقاش فيه صوت مكرر، او كمان تعمل كتم الصوت هنا، هيكون افضل بكتير على حسب البرنامج اللي موجود عندك، عشان نقدر ان احنا نسمع الصوت اللي في التايم لاين ده فقط، ما اسمعش صوت الفيديو ده اللي هو ما اتعملهوش مونتاج. دي كانت حلقتنا النهارده، وارجو لو عجبك المحتوى يا ريت تعمل سبسكرايب للقناه ولايك للفيديو. شكرا ليكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.